بسم الله. السلام عليكم، كيف صبحتوا؟ مزيانين؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. وشكرا لكم، شكرا اللي كيتبعنا وشكرا اللي كيدخل عنا. نتمنى لكم التوفيق اجمعين ان شاء الله يا ربي. اليوم غنعملوا شي خبيزات او فطيرات او نسموهم كما نسموهم. عندي هنا هنا عندي 4 المعالق طحين، وغنعمل ملعقة الخميره. انا جو باقي سخون ماشي بارد. انا غنعمل حليب والماء. ندير الحليب عشان الحليب نزيدو سخن كلشي. غنعمل معلقه، جوج المعالق السكر. ما غادي نعملوهم حلوين، غنعملوهم مالحين. معلقه السكر او 3 على حسب اللي بغيتو، كل واحد شنو كيبغي. وغادي نخلي هاد العجينة هادي تخمر، نعملها شوية د الماء. انا غنعجن شوية، غنعمل كاس الماء وكاس الحليب. ماشي وغنغطيها وغنزلها تخمر شوية على غير من ما نوجد الحاجات. نزيد لها واحد شوية الطحين باش ما خصنيش تكون. المهم غتعمل نص كاس الطحين ولا كاس الطحين ولا هذه كي الخميره اللي غتخمر بها، اللي غيخمر بها اللي غنعملوه. ماشي، خليها غنغطيها وغنخليها تخمر يعني واحد ما تديش بزاف، 5 دقائق وصافي. غنخمروها وغنرجعو لكم ان شاء الله من بعد ما نخمروها باش تفكني. ولكن هي هذه الاخر ديالها هكذا، هاد العجينة هذه هكذا كيعملوا لها. كلشي كيصباط، ما عرفتش علاش. المهم معليش، غنعمل لها هكذا، نخليها واحد شوية. ونرجع لكم ان شاء الله. بسم الله. عندي هنايا يعني نص كاس ديال الزيت والزبده. انا عملت زيت وزبده، اللي بغى يعمل زيت غير الزيت بوحدو يعملو. عملت زيت وزبده. ماشي، غادي ندخلو هاد الزبدة في هاد الطحين. ماشي، ندخلوها كاملة ونرجعوا لكم ان شاء الله. غادي نرجعوها بحال الكسكسو، حتى غادي تدخل لنا فيها بحال الكسكسو. انا دكتها ها هي كاملة، لان ما رديت عليش ديك الطاسه فعملتها هنايا. ماشي، غادي نعملها كاملة. ديك البوله ما لفداتنيش، غادي نهضروا هنا بالهضره ديالها هادو. المهم هادي غادي نعمل هنايا، غادي نعمل اللي غادي عندي واحد بيضة، معلقه ديال خميره الحلوى. ماشي، معلقه خميره الحلوى، واحد نتاع فانيليا باش ما لا طبعا. علاش انا كان ها baking powder خميره الحلوى، انا هي كتعطيها هشاشة، وواحد المعلقة ديال الخل كمحسن، ونعملو فانيليا باش تعطينا الريحة مزيونه. معليش كنطول عليكم الفيديو، ولكن غادي باش نزرب عليكم غنعطيكم المقادير ديك الساعة كيسهل الله. العجين ديك الساعة العجين انا مليحة، انا ما نعملهمش مسوسين. وواحد المعلقة الخل. وغادي نعجن معلقه الخل، وانا عامله زبدة والزيت، وعندي هنايا الحليب والماء. انا عامله كاس الحليب وكاس الماء هذا، وغادي نعجن على حسب العجين شنو غيهز لي، ماشي. وشوفوا انا نسيت البيضة، عندي البيضة اللي بغى يعملها بيضة، بغيتي تعملها عملها، ما بغيتيش ما تعملهاش. انا بغيت نعملها باش كيقولوا هادو هنا باش نزيدوا القيمة الغذائية. حنا علاش عملنا فانيليا؟ باش نزيدوا الزفاره د البيض. انا غادي نعجن هكذا، غنزيد هذا وغنزيد هذا الخميره ديالي، ماشي. ها هي خمرت. عجنا ندلكها شوية على هاد الرخامه، جمعتها داكشي اللي عملت هاد الحليب، داكشي د الماء اللي عملت، ما عملتش عاد اكثر. المهم الطحين داكشي كل واحد كيعرف الطحين ديالو شنو فيه، فهمتوا؟ انا ما عملتش كثار، فانا ما ندلكها شوية. ندكوها شوية، هي محتاجه، هي خفيفة شوية، ولكن انا هي هذه هكذا باغياها. وغنخليها تخمر واحد نص ساعة. شوفوا هي غنخليوها تخمر، شوفوا كيفاش هي. المهم العجينة حنا ما شاء الله علينا المغاربة كنعرفوا نعجنوا، وحتى دابا حتى الناس ديال كلشي رجع كيعرف يعجن، حتى واحد ما بقاش الانترنت علم الناس كلشي. المهم غادي نغطيها ومن بعد غادي نرجع لكم ان شاء الله. غادي نغطيها بالبلاستيك. ها هي، شوف ما شاء الله. انا حطيت الزيت هنا باش ما تلصقش عليها. غنعمل هنايا وغادي نغطيها بلاستيك ونخليها على راحتها على ما نكمل شغلي انا، تكون هي خمرت، وديك الساعة نرجعو لكم ان شاء الله. العجينة ديالنا خمرت، ها هي وما شاء الله. ما كيبان شي. غادي نقطعوها، نقطعها صغيرة صغيرة غير قد هكذا، صغيرة ماشي كبيرة. غنقطعها هيدا كاملة، ساعة نرجع لكم. انا كورتهم غنعملهم هكذا. انا هادو غنعمل شوية بالجبينه صغيرين، مش كبار، ماشي كبار. انا حتى الجبنة هذه داكشي ما غنعملش فيها منها بزاف حيت مالحة هذه، ما كد مالحة بزاف. انا كتجي مزيونه في الخبيزات هيدا. الجبن البيضاء حنا موجودة الحمد لله في المغرب. الجبن حنا غزالة في المغرب. هيا وغادي نمشي حتى نكمل معاهم، نكملو وديك الساعة نرجع لعندكم. المهم هما كيتعملوا غير هيدا. ندير معكم غير وحده. بغيتي تعملوا صغار من هيدا عملوا، ما انا عملتهم كبارين كبارين من هاي خمرة ويجوا كبارين. هما اوريكم هكذا نعملوهم هكذا. المهم هادو اللي بقاو لي غادي نعمل فيهم الشوكولا، غنعمل فيهم الشوكولات، نعمل فيهم الشوكولاته، غنخليهم دوري لان اللي عملتهم بالجبن غيبانو. ما غادي لا الا عملتهم بحالهم ما غادي ما نعرفهمش. الاحسن نعملهم هيدا باش يتعقلوا خلاص. حاجات العيال المدرسة، الفطور، الانسان، الميريندا بحال اللي كنقولوا حنا في تطوان الميريندا. جربوهم وقلنا رايكم. لاول مرة كيدخل عنا يشتركوا وفعل الجرس باش يوصلكم الجديد، ودعمونا الله يوقف معكم. دعمونا ب like واشتراك وشي تعليق مزيون، فرحونا ربي هو يفرحكم ان شاء الله ويعطيكم ما كتمناو. اللي كيساعد خاه ربي كيساعدو. ونطلبوا الله السلامة اخواننا اللي مساكن محاصرين واللي الهم اللي هما فيه، الله تعالى يفرج عليهم. حنا ما فيدنا والو الا الدعاء ليهم. الله الانسان كيشوفهم قلبه كيتقطع، ولكن ما عندنا ما نعملو. دابا هادشي عليا من هنا اهو نعمل هادو حتى هما، لان انا نقصت لهم ما خليتهمش كبارين بحال اللي كانوا، نقصت لهم شوية. ايوا داكشي زولت هاد البزيبزات هادو سيدوين. هيدا حاجة عادية نعملوها لوليداتنا. ايوا نطلب الله يسهل على الجميع وصافي. دابا غادي نجي نعملو في الصينية. انا كنت عملتهم هكذا باينين عندكم، غادي نعملهم هما هادوم بالشوكولاط وهادوم مالحين باش كيقولوا لهم حاولوا الحاجة بصراحة. هادشي اللي كاين، جربوهم وقولنا رايكم. حنا غاديين دابا غادي ندهنو بالبيضات، بصفات البيضة. ايوا وغادي نغطيهم ونخليهم ندهنهم شوية بالبيض. بداو كيخمروا، ولكن انا غادي ندهنهم لان السخون عندي هنايا الخزان الفران عندي مشعول. دابا هما خمروا وغادي نعملهم ندخلهم الفران ان شاء الله. ايوا نوريهم لكم. هادو اللي كنت عملتهم كبارين، انا ما عجبونيش هيدا كبار بزاف، جاو قد الكميره خصني صغيورين، ولكن هو هادو وجاو كبارين. هما في العادة كيجيو صغيورين، هذا كيجيو صغيورين. ايوا انا سبحان الله يدي دائما كتجيب الحاجة كبيرة، ما عرفتش علاش. ايوا نطلب الله. يوقف معنا ويسهل على الناس مساكن يا ربي. تدعيو لهم الله، اللي كيصلي يدعي لهم الله يسهل عليهم. غادي نعملو بفران وديك الساعة نرجع. الخبيزات ديالنا هما هادوم، او الفطاير ديالنا، او سميهم كما بغيتو، هما هادوم. جربوهم وقلنا رايكم. وشكرا اللي كيدخل عنا، شكرا اللي كيتبعنا، وشكرا لكل اللي كيدعمنا. وبارك الله فيكم ويوفقكم. وحطوا لنا لايكات من فضلكم، لايكات لايكات هما اللي كيطلعوا الفيديوهات، هما اللي كيطلعوا كل شيء. ونطلب الله التوفيق للجميع ان شاء الله، ودعمونا الله يوفقكم حتى نتوما. ايوا ودعوا لاخوتنا الفلسطينيين باش ربي يرفد عليهم هذا البلاء. وشكرا لكم، شكرا اللي كيتبعنا، والى اللقاء في وصفه جديدة ان شاء الله.